يا ويديا، ما الذي تعرفينه حقا عن أتشيه؟ ألديك علم بتاريخها العريق؟ أم أنك تبحثين فقط عن الفتنة والمتاعب؟ هل تجري في عروقك دماء هولندية حتى بات كره أتشيه يملئ قلبك؟ ويحك يا ويديا أيتها المرأة التي غلبها الشيطان، تدعين أن أتشيه غارقة في الفقر، وكأنك عشت فيها وخبرت أحوالها. تقولين إنها فقيرة، ولكن هل غاب عن ذهنك أن جذور إندونيسيا نبتت من هنا؟ يا ويديا، أنسيت أن رئيس إندونيسيا الأول سوكرنو جاء إلى أتشيه في أحلك الظروف طالبا الذهب والمال من أجدادنا؟ لقد بذلوا له ما ملكوا لتشتري إندونيسيا طائرتين حربيتين حين كانت دولة ناشئة وضعيفة. كان عليك أن تعرفي هذه الحقيقة جيداً لتحفظي لسانك وتتأدبي في حق شعب أتشي. اعلمي أنه مهما ضاقت بنا سبل العيش فلا تجدين أتشيهيا ينام تحت الجسور، ولا نركب حافلات النقل العام ذلا، فنحن أهل عزة نملك رحالنا بأنفسنا. أتشيه التي تزدرينها هي من قدمت رأس المال لتقوم لإندونيسيا قائمة، فلولا أتشيه لما كان لهذا الوطن وجود. فاستعملي عقلك قبل لسانك، وكفاك هذيانا وهراء. لقد كانت أتشيه دولة ذات سيادة وشموخ، لها عملتها الخاصة وراياتها التي رفرفت قبل كل الأعلام. فإن لم تري الحقيقة بعينيك فلا تنطقي بما لا تعلمين. نحن أهل الأرض التي أعطت، ومهما نعدتها بالفقر سنظل نحن الأساس، ونحن الفخر، ونحن السند. شكرا لك يا أخي إسكندر على كتابة هذه السردية لي. استمر في حماسك يا أخي إسكندر في إعلاء كلمة الحق ونشر حقائق تاريخ أتشيه. هيا بنا ننسى أمر ويديا، فما زالت أمامنا أعمال كثيرة أخرى لننجزها هذا اليوم. مرة أخرى شكرا جزيلا لك يا إسكندر ميانيمودا.